الحمد لله الذي سهل لعباده الصيام والقيام ويسر، نحمده على نعمه التي لا تعد ولا تحصى ولا تحصر، ونشكره على فضله وإحسانه وحق له أن يشكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالخلق والتدبير فكل شيء عنده بأجل مقدر. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أفضل من صام وقام وصلى وزكى وحج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر، وعلى أصحابه الذين سبقوا إلى الخيرات فنعم الصحب والمعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا الفجر وأنور. الله أكبر، كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر، كلما لاح صباح عيد وأسفر. الله أكبر، كلما هل هلال وأقمر. الله أكبر، كلما سبح رعد وهدر. الله أكبر، كلما أرعد سحاب وأمطر. الله أكبر، كلما أعشب روض وأزهر. الله أكبر، كلما هلل مسلم وكبر. الله أكبر، كلما تاب تائب إلى الله واستغفر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان من يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق ويصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. سبحان من تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. سبحان من استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها، وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم. سبحان سامع الأصوات وباعث الأموات ومجيب الدعوات ومقدر الأقوات والعالم بما كان وبما هو آت. سبحان من علا فدنا ودنا فنأى، وسمع ورأى وعلم وأحصى، وقدر وقضى وحكم وأمضى، وأغنى وأقنى، وأضحك وأبكى، وأمات وأحيا. ذي المنظر الأعلى رب الآخرة والأولى، الذي خلق خلقه من ماء مهين فجعله نطفة في قرار مكين، إلى قدر معلوم لم يشارك في ذلك مؤازر ولا معين. سبحانه من ملك لا يرام، وعزيز لا يضام، ومتكبر لا يعجزه الانتقام ممن عصاه من جميع الأنام. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. كذب العادلون بالله وضلوا ضلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق، ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم إنا نشهد أن لا ضد لك ولا ضد لك ولا مثل لك ولا شبه لك ولا عدل لك ولا كفء لك ولا نظير لك ولا صاحبة لك ولا والدة لك ولا ولد لك. وأن السماوات والأرضين من عجائبك آيات دالة عليك كل يؤدي عنك حججك ويشهد لك بربوبيتك كل ذلك موسوم بآثار قدرتك ومعالم تدبيرك الذي أوصلت به إلى القلوب بمعرفتك ما آنسها من وحشة الفكر فيك ورجم الاحتجاب دونك. فهي على اعترافها بك وإقرارها لك شاهدة أنك الله الذي لا إله إلا أنت لا تأخذك السنات ولا تملكك الأوهام وإن حظ الفكر فيك الاعتراف بك واليأس عن كل معبود سواك. لا إله إلا أنت تباركت وتعاليت عما يقوله الظالمون علوا كبيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.